ايه هذاك bien sûr، الله يبارك. هذا. وهذاك مليون. يا صاحبي. وهادو 7. كاع كيما راهم 7.5. انا عماه. شحال قال لك؟ 11 و7. ها؟ سقسيبه. علاش انا عندي كبشي كبير نعطيك. و déjà انا هذا 8 و7 هذا يعني نحوس على هكذا. راكد هذوك 7 ملايين. ايه. شحال قال لك؟ شحال؟ يعينه كامل. الله يبارك. لازم تجيبوا وصال تشوفوا. ايه كاع. ايه مليح هذا جاب بيتا 7 خير شوية، هذاك اخو شوية صغر منه يبان. ايه هاك الكلاب اللي عندك. هذاك كيما اللي شرينا العام اللي فات اللي ملهيك هذاك تاع هذاك. ايه كيما شرينا. حنوتي ولاو غاليين والله. 7. كيما هذاك العام اللي فات انا ب5 5 و العام اللي فات شفت ب5 كيما هذا نفس. طيب الدوبلة ولا شنو؟ ايه عمر واحد. الله يبارك. هذا اللي حسب. عندك ريح نقص. بيني وبينك هذه. هذا يبان مليح. كيما هذا اللي قاعد هكذا، قول هذا يوقفه لك هذا. الله اكبر. مسكين ها اوكي. مسكين. هذا مليح هذا. ديروا الخيار ديالهم. هذا واحد. هذا ولا هذاك اللي فيه الصبيغه؟ ها؟ هذا عنده لابسي تاع باري. الخيار ديالهم بصح. كم فيه 79 هاولي 75 ودي. هذا اللي فيه لابسي voilà. oui. هذا فيه لابسي مسكين. براد خلاص c'est bon. صح ما شاء الله. كبير. علي هذاك هبطوا له السومه. كيف لابسين نقصوا له شوية السومه. براد هذه باريه خلاص ماشي فيه لابسي. ناقص جنبك. لا لا المهم normal ما تاخذي راحتك. هذوك الله يبارك سبحان. وهذوك اللي من هيك؟ يوعين. ايه. حتى هذا الكحل هو هذا ثاني مليح. ايه الكحل. ايه ثاني مليح هذا. هذا ثاني شوف. هذا ثاني الله يبارك. شو ثاني. يعطيك الصحة. 11 وخير. هذا عندنا 7.5 وخير. هذا الله يبارك شوش شبيب هذا. علينا. كيما هذا الله يبارك. هذا علوش عنده عامين وكاين. هذا؟ هذا يبان كبش. عامين وطلع هذو ما كبش. يسموهم علوش علوش. وهذاك ثاني. عامين هذو كاع تاع عامين هذو كاع.